السلام عليكم أحبتي متابعي قناة كارتون شو، وأهلا وسهلا بكم في هذا الدرس الجديد، وهو يختص بالخلفيات. طبعا عدد من أصدقائنا ومتابعينا بالقناة سألونا عن الخلفيات الموجودة، شلون نجيب خلفيات، شلون نشتغل خلفيات. يعني هم يرسم شخصية ويريد خلفية، والخلفية طبعا تشتغلها بطريقتين: إما تشتغلها رسم، يعني أنت ترسم الخلفية، أو تجيب صور PNG مثلا تشتغلها بالفوتوشوب أو بالإستريتر وتجيبها إلى البرنامج، أو تاخذها من المواقع. طبعا هاي الصورة اللي أمامكم هي مجموعة روك، هذا الحجر لاحظ مخلينا على مستويات مختلفة من الكاميرا. احنا راح نشتغله ايضا حتى تعرف لما تحرك الكاميرا تبين وكأنما هي ثلاثية الأبعاد. الموقع اللي أنا أوصي به وراح أخلي الرابط ماله هو هذا الموقع. هذا الموقع اسمه بيكسي باي. هذا الموقع ينطيك فاكتور راقي ورائع وممكن أن تستخدمه. الآن راح نسوي التجربة. لو فرضا أنا أريد أبني لي منطقة، خلي أكتب هاوس، أريد بيوت، أكتب هنا بالسيرج هاوس. من طبعا من أدخل على الموقع هاي هاوس، لا هذا هاوس، لاحظ، وأجل هنا جانب الإيمج أختار فاكتور جرافيك وانتظر، راح تطلع لي مجموعة البيوت هذه كلها تطلع وأقدر أنا أشتغلها. يعني مثلا آخذ هذه أضغط عليها فقط، راح تطلع الصورة هنا في هذا المكان، راح تطلع الصورة، لاحظها. إذا طلعت بعد، لأن الإنترنت عندي شوية ضعيف، عندي بعض التحميلات جاي حمل، لاحظ طلعت هذه. لو فرضا هذه راح أخذها وأحفظها. شلون أحفظها؟ من تكمل كاملة كلها، لاحظ أن الخلفية شفافة اللي هي PNG. هذا فاكتور، يعني قد ما تكبر الحجم مالته أوكي. تيجي فري داونلود، من فري داونلود تضغط عليها وتختار 1920 في 1019، اختاره وأقول له داونلود. لاحظ أنه هو راح ينزل بهذا المكان بالزاوية السفلى، راح ينزل. نزلت الصورة إلى أن تحمل، هي تكمل تحميلها وتنزل هذه الصورة بإمكانك أن تستخدمها. يعني تكتب هاوس، تكتب ستريت شارع، تكتب مو بالعربي كله بالإنجليزي، عندك المترجم، عندك ترجمة هنا وتقدر. يعني هذه نزلت الصورة إذا تلاحظها، هذه هي صورة، هي عبارة عن شارع. أرجع أخذ لي بيت، بيتين، 3 بيوت، أجرهن أشتريهن بكيفك. بعد أنت إذا عندك فلوس أجر. هسه راح أرجع واختار. أنا بالنسبة لي في نفس هذا البرنامج نزلت مجموعة من الصور من البيوت، هذه نزلتها كلها من هذا البرنامج وراح أشتغل هنا. هذا اللي نزلتهن وراح أشتغلهن. بعد احنا ليش أبحث؟ هاي طريقة البحث. يعني مثلا أريد احتاجية هذا البيت، شفته جميل، أضغط عليه ضغطة واحدة راح تشوفه، راح يطلع لك هنا. من يطلع لك هنا مباشرة تجي إلى فري داونلود. طبعا أنت لازم تسجل بهذا الموقع وتسجيلك جدا بسيط. أدوس فري داونلود واختار 1920 1640 وثم أقول له داونلود، وراح ينزل الداونلود هنا. نزلت هذه الصورة عندي، إذا تلاحظها هي هذا البيت. كل الصور تنزل بهذه الطريقة. المهم حتى ما أطول عليكم، راح أدخل على برنامج الأنم ستوديو. هذه الصفحة الافتراضية مالته، أفتح نيو
افتح صفحة نيو، لاحظ خليه بالوسط نيو. الآن راح أجيب استورد الصور. لين استورد الصور من اللاير جديد واقول له ايمج. اجي للمكان اللي انا ردت البيوت. وين نزلنا البيت الاول. بس اشوف البيت الاول وين نزل. البيت الاول، هذا البيت الاول نزلناه. لحظة، حجمه جدا كبير، اصغره. خليته بهذا المكان بالمنتصف. اجي الى صورة اخرى، ايمج مرة ثانية. اشوف لي بيت من هاي البيوت الحلوة، هذا البيت. لاحظ اصغرها. هذا رقم 2 راح يصير. اجيبه هنا بهالمكان. لاحظ ذيك بعيدة راح تصير. اخذ ايمج ثالثة. اشوف لي بيت اخر. اختار هذا البيت. اجيبه هنا بهذا المكان. لاحظ حجمه شوية اكبر، ذاك يبين بعيد. اجيب لي بعد صورة اخرى الى بيت من البيوت. هذا البيت ايضا اجيبه واخليه في مكان هنا. والان اجيب فاكتور، عفوا مو، خل امسح هذا. اجيب ايمج. شوف انه بيت من البيوت اللي بعد. هذا البيت بس اقلبه، اريد الوجه مالته يصير الى الجانب. او اختار له هذا، اجيبه واصغره اصغر من هذا اللي او اجيبه هنا حتى يصير اكو مجال، اكو مكان للبيت. وانزله تحت هذا، ورا هذا البيت يصير. لاحظ هسه اجيب لي بعد بيت. اجيب بيت اذا اكو بيت من البيوت. اشوفها شنو. نشوف هذا شنو هي. هذا بيت مال جني، مال الجنية. نخليها بهذا المكان شوية، نوسع يعني. نوسعه اللي هو يصير أسفل. نزلنا أسفل. هذه صارت مجموعة بيوت عندنا. مجموعة من البيوت. لو نسميهن شوية يكون أفضل لنا. هذا البيت الثاني، وهذا هذا. إذا تريد تجيب أي شيء آخر، مثلا شنو عندك. بس نشوف هذه شنو هي. هاي وينها. هذه هي. اسحبها هنا. الآن كملت. كلهن أخليهن في جروب. أسميهن مدينة. أسوي هنا هذا الجروب مالهن. إذا تلاحظ، إذا حرك الكاميرا بيهن يعني لازم أكبر بهذه الطريقة. لاحظ باستطاعتك على مستوى واحد. هم الآن على مستوى واحد. أنا شلون أخليهن يصيرن الحركة مثل 3D. لاحظ هاي العملية فقط. أنا على الجروب الكامل. أجي إلى هذه الأداة اللي هي أوربت، أو أدوس 9 وأفرها بهالطريقة. أخليه يصير بالنص بحيث يبين خط واحد. هذا خط، وهذه هي الكاميرا. إذا تلاحظ هذه هي الكاميرا. أدخل على الجروب واستخدمهن. هذا أول واحد كبير. أختار هذه الأداة، أداة لاير تحريك. هذا أسحبها قريبة عن الكاميرا، أجيب البيت الثاني خليه قريب عن الكاميرا. لاحظ ان هاي كاميرتك انت. اجي للثالث، اجي للرابع، اجي للخامس. هذا اوكي. الان اذا لاحظن شلون صارن بهالطريقة. صارن كل وحدة ابعد من الثانية.
كل وحدة أبعد من الثانية. أوكي، أرجع. شلون أرجع؟ أقول له ريسيت فيو. هذا ريسيت فيو. الآن إذا أدخل على الجروب كاملا واختار الكاميرا، هذه الكاميرا، تحريك الكاميرا، لاحظ أن تصير مثل ال 3D، يعني البيوت البعيدة والقريبة. لاحظ شلون تصير بهالطريقة. الآن تبقى شنو عندي شغلة. أنا ما أحتاج، ما أريد كي فريم. الآن راح أسوي الأرضية. هاي أرض لازم أسويها. هذا اللاير عندي، هذا جروب، هذا اللاير الوحدة، أو إذا ما موجود أفتح لي فاكتور جديد. أسوي السماء. هذه هي السماء وبدون ستروك. هذه هي السماء راح أسويها. هذه السماء كاملة خليها. وبنفس اللاير أسوي الأرضية. الأرضية أسويها لونها خلي أخضر. الأرضية تصير مستوى هذه البيوت. إذا عندي أشجار، عندي شغلات أخذهن. الآن صارت هذه الطريقة. هذه طريقتنا. شلون أحرك بهذه الطريقة. أختار الجروب، هذا الجروب، وأوقف على رقم 1 واختار الكاميرا. هاي الكاميرا الأولى أرجعها هنا لو فرضا. هذه الكاميرا الأولى، واختار الكاميرا الثانية. أسوي لي هنا إذا تلاحظ أكو صار عندي كي فريم. خليني أكبر الكي فريمات حتى تبين. لحظة، صار عندي كي فريم. أجي للأخير، آخر شيء اللي هنا إلى هنا. نفس هذه الكاميرا أسحبها بهالطريقة وأختار هذه. أرجع للبداية. على رقم 1. احنا هذه الكاميرا زوم، لازم ناخذها زوم اوت. لاحظ إذا أخذ زوم اوت الآن، إذا تلاحظ أن تدخل للكاميرا. أسحب بعد على، احنا 240 أسويها 120. هذا 120 ما أحتاج 100. الآن فقط نشوف شنو سوينا. خلينا ندخل. أجي للبريفيو هنا. هذه هي الشاشة اللي راح تطلع لنا احنا. هذه الشاشة راح تطلع لنا إذا تشوفها. نشوف شنو سوينا. لاحظ أن الحركة سريعة جدا. الحركة سريعة. احنا شلون نبطئ الحركة؟ قلنا إذا خلينا مثلا هنا 700. هذه 700 سويناها. ننزل، نسحب هذه نوديها لل700 الأخير، وهذه نخليها على 350. لازم لزقت. هذه لازم أكبرها، خاف تصير عندك هاي الحالة. لازم شوي أكبر وتجي 350. هاي 350. نرجع الآن ونشوف شنو الحركة صارت. إذا تلاحظ أن الحركة صارت أبطأ. لاحظ أن البيوت البعيدة تظهر بهذه الطريقة. لاحظ الكاميرا تتحرك بهذه الطريقة. احنا باستطاعتنا مع نختار كاميرا أخرى. لو فرضا نختار هذه الكاميرا أو نختار هذه الكاميرا. هذه الكاميرا ما تنفعنا، تصير جانبية. هذه الكاميرا شوف شلون تصير حركات الكاميرا. احنا سبق وان لاحظ ان لاحظ البيوت شلون تصير.
حركة كاميرا، حركة جميلة وحركة راقية. يعني لاحظ ان البيوت وكأنما هي حركة 3D، يعني بالضبط مثل حركة ال 3D. هذا هو درسنا اليوم، شلون تسوي الخلفية وتعملها على شكل 3D. والنتيجة النهائية طبعا من أخلص مباشرة أي مشروع لازم أسيفه، أقول له سيف آز، أنطيه سيف آز، أسميه اسم وأقول له أوكي. وبعدين أدخل على الرندر، أرندر من موهو اكسبورتر، هو هذا نفسه بنفس المكان راح ينزل وأرندره، وهي تطلع النتيجة النهائية بالأخير مثل هاي الطريقة. هذه إذا عندك مشهد، يعني عندك فيديو تريد تسوي بين مقطع ومقطع حركة كاميرا في مكان معين، أنت باستطاعتك أن تبدع. ولا تنسى أن تستخدم الموقع اللي قلت لكم به. عندك سؤال اسألنا، ما مشارك خلي شارك، وإذا ما يعجبه يشارك همينه. شكرا جزيلا. لا يشارك مو مهم، اللي يريد يشاهد الفيديو خي يشاهده، واللي ما يريد يشاهده همينه مو شيء مهم. المهم أن يستفاد، لو يستفادون من عندنا 5 6 هي كافي. الدخول قليل صحيح لكن الاستفادة كبيرة، الدخول قليل لكن الاستفادة كبيرة. بالأخير أتمنى لكم كل التوفيق، وأتمنى أن تسوون مثل هذا العمل. يا ريت تشوفوني تدزولي برسائل خاصة على الفيسبوك، ولا تنسون شاركوا الفيديو لأصدقائكم. وبالأخير تقبلوا تحياتي وتحيات كادر عمل قناة كارتون شو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.